في مدينة يانجانغ في جزيرة طاجة ممكن تستمتع في الأجواء الجميلة على البحر يا جماعة. يلا بينا.我们现在来到的是海陵岛红树林国家湿地公园。你现在看到的这个红树林面积大概有1300亩。老师，它为什么叫红树林？因为我看它也不红啊。红树林它就是你看到它的叶子是绿色的啊，但是我们要把它的树干给拨开，然后它里面就会流出这个液体和空气氧化后，它就会发生这种化学反应，然后它慢慢就会变成这个红色。红树的来源也是由此而名。منتزه هايليندا الوطني لأراضي المنغروف الرطبة هو منتزه وطني يتميز بأراضي المنغروف الرطبة شبه الاستوائية، يدمج بشكل بارع بين الحماية البيئية والسياحية الترفيهية والتعليم العلمي والبحر. فهذه الأشجار لا تقوم بتقنية مياه البحر فحسب، بل توفر أيضا موطنا ثمينا للطيور المهاجرة. سامعين هذا الصوت؟ هذا الصوت تابع للتوربينات الريحية لتوليد الكهرباء. مدينة يانجانغ تعد من أكبر المدن لتوليد الكهرباء عن طريق التوربينات الريحية. يتمتع سكان الجنوب الصيني بكهرباء الطاقة النظيفة يومياً، ومش بس فوق الجبل يوجد هذه التوربينات، نص البحر في أضعاف تعد يومياً للطاقة النظيفة. هذه هي الكابلات الكهربائية التي يتم توصيلها من خلال التوربينات الكهربائية من فوق البحر إلى جميع أنحاء المدينة. تخيلوا يا جماعة إنه إيد واحدة من هذه التوربينات الكهربائية طولها أكثر من 100 متر。项目呢，总共是有55台5.5兆瓦的风电机组。现在呢，我们就可以看到这个画面是我们的这个风机，每台风机1分钟能够转12圈，每圈能够发出来是7.5度。那我们整个风场的话，全年可以满足中国普通家庭大概25万户家庭的用电量。في البحر تتصل توربينات عملاقة شامخة على البر، اشتملت أطول سلسلة صناعية شاملة من الشفرات والتجمع الكاملة للصيانة الشاملة كل الحلقات الأساسية. هنا ليست مجرد قطب صناعي بل منبع للابتكارات. هنا ولدت أول توربين عالمي برزت قطاع هدراء طاقة الرياح البحرية على مستوى الصين، تجاوزت سرعتها المركبة 6000 ميجا وات، تصل ضرب مقاطعة كوانتونغ. يانجانغ تنتقل من مدينة طاقة للرياح إلى عاصمة العالمية للطاقة الخضراء.